السلام عليكم يا بعد عمري، اكيد المتكلم ظالم 60 7 الكتوالي. نجيب لكم هذول الطيازة ولد الطيازة. من البداية نرجع عليهم، من البداية من البداية. سوى طائفية. من البداية ننزل خارطة من خارطة والي. راجعين راجعين. خارط خارط دينا شقد خارط. أنا هذا طيز الناصرية، بشر متعوب، طلبته 60 يا بعد عمري. هنا يحذف بالرسايل مالته هو. قلت له جايك لا تشرد، تعال بشر متعوب. ما دز بصمة هو علي بشبه البصمة. المهم اجا هذا طيز عود فزع. هذا شيطان احتلال النجف، لك وللنجف. هنا 1 و2 و3 و4 بدأ يبصم هو. 5 6 7 8 خرط حلوين. 9 10 11 12 13 14 خرط. 15 16 17 18 19 20 21 و22 و23 و24 و25 26 27. حتى الولد هنا يقول لنا صراب. 28 29 30 31 و32 و33 و34 35 36 37 38 39 40 41 42 43. تم كسر مايك. هو هنا كسر مايك وشرد هنا، حتى المايك مالته خارط. شاو يا بعد عمري. اكيد كان المتحدث والمتكلم عن المايك ظالم 60 7 الكوت خيال المناية. تشاو. هاو الحكم، هذا الحكم الولد نفسية حقيرة. بعد عمره. تشاو.